بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، تلاميذ وتلميذات السنة الثالثة إعدادي. مرحبا بكم. فضل فيديو إن شاء الله غنشوفوا واحد التمرين فيه العلاقات المترية. إذن أ بي سي مثلث قائم الزاوية في أ، وأش المسقط العمودي لأ على بي سي. السؤال الأول بين أن أ بي في أ سي تساوي أ أش في بي سي. السؤال الثاني بين أن أ أش أس 2 تساوي أش بي في أش سي. ثم بين أن أ بي أس 2 تساوي بي أش في بي سي. هاد العلاقات كيتسموا العلاقات المترية لمثلث. إذا غنحاولوا نستعملوا مبرهنات فيثاغورس باش نقدروا نوصلوا لهاد النتائج. إذا غنديروا الحل، وباش ما نطولش غنرسم شكل تقريبي فقط. عطاونا أ بي سي مثلث قائم الزاوية في أ، غنرسم غير بيدي قائم الزاوية في أ. ها هو أ بي سي باش ما نضيعوش الوقت بزاف. اش المسقط العمودي ل ا على بي سي، يعني غنمشيو عموديا باستعمال الكوس. البي سي نمشيو بشكل عمودي، يعني غنكونو هنا واحد الزاوية قائمة. هاد النقطة اش هي المسقط العمودي ل ا على بي سي. هذا هو الشكل، هادو هما المعطيات اللي عندنا هنايا. اذا هذا هو الشكل، ممكن ترسموه مزيان باش يبان لكم هادشي. السؤال الاول خصنا نبينو ان ا بي في ا سي، ا بي في ا سي كتساوي ا اش في بي سي. إلا لاحظتوا اش راه ارتفاع ديال هذا المثلث، وهنايا ا بي الارتفاع ديال هذا المثلث. ممكن تبان لكم شي علاقة ا اش بي سي، ا بي ا سي. يعني باش نلقاو هذه العلاقة سهلة بزاف، غنستعملوا المساحة ديال المثلث بطريقتين. إذا السؤال الأول، لدينا مساحة المثلث ا بي سي هي الطريقة الأولى اس ا بي سي تساوي دائما المساحة ديال المثلث القاعدة في الارتفاع على 2. القاعدة في الارتفاع ا بي راه الارتفاع المر من النقطة بي. دائما الارتفاع هو المستقيم المر من أحد الرؤوس، وكيكون عمودي على الضلع المقابل أو على حامل الضلع المقابل. الارتفاع هذا المستقيم ا بي كيمر من رأس بي وعمودي على ا سي، يعني هذا كيتسمى ارتفاع. دونك القاعدة في الارتفاع على 2، القاعدة في الارتفاع على 2 ا بي في ا سي على 2، ا بي في ا سي على 2. هذه الطريقة رقم 1. إلا اعتبرنا بطريقة 2، هذا راه ارتفاع ا اش، الارتفاع المار من ا والعمودي على الضلع المقابل على بي سي ا اش. دونك كتكون القاعدة هنايا هي بي سي، القاعدة في الارتفاع على 2، يعني بي سي في ا اش على 2. إذا اس ا بي سي المساحة بالطريقة الثانية هي ا اش في القاعدة في بي سي على 2. دونك هذه راه كتساوي هذه، لأن هذه مساحة بطريقة رقم 1 وهذه بطريقة 2، يعني هذه راه كتساوي هذه. إذا ومنه ا بي في ا سي على 2 راه كتساوي ا اش في بي سي على 2. غنختزلو بهاد 2 غتبقى ا بي في ا سي كتساوي ا اش في بي سي. هي العلاقة الأولى بينها. السؤال الأول ا بي في ا سي كتساوي ا اش في بي سي، ا بي في ا سي كتساوي ا اش في بي سي. وعقلوا عليها، ممكن تبقاو تستعملوها في التمارين. ا بي في ا سي، ا بي في ا سي كتساوي ا اش في بي سي. هذه العلاقة الأولى. العلاقة الثانية أو السؤال الثاني، بين أن ا اش أس 2 يساوي اش بي في اش سي. بغينا ا اش أس 2، بغينا ا اش أس 2 كيساوي اش بي في اش سي. هذا أس 2 كيساوي هذا في هذا. ا اش أس 2 راه هذه علاقة ممكن نبقاو نستعملوها في التمارين، غير خصنا كيفاش نوصلوا ليها. ممكن تعرفوا كيفاش توصلوا ليها. غنستعمل هنايا مبرهنات فيثاغورس. لاحظوا إلا استعملت المثلث ا اش بي، ا اش بي قائم الزاوية، قائم الزاوية فاش؟ في اش، قائم الزاوية في النقطة اش. حسب مبرهنات فيثاغورس المباشرة غيكون هنا الوتر هو ا بي، يعني ا بي أس 2 راه كيساوي بي اش أس 2 زائد ا اش أس 2. ولاحظوا عاوتاني هذا المثلث الآخر ا اش سي تا هو قائم الزاوية. هنايا عندي هنا زاوية قائمة، يعني كاينة زاوية قائمة هنايا 90 زائد 90 هي 180. ا اش سي
مثلث قائم الزاوية في اش. لاحظوا غيكون الوتر هو أسي. دونك أسي أس 2 راه كتساوي الوتر أس 2 كيساوي هاد الضلع أس 2 زائد هاد الضلع أس 2، يعني اش سي أس 2 زائد اش أس 2. اش سي أس 2 زائد اش أس 2. نجمعو هادي طرف بطرف، يعني هاد الطرف زائد هاد الطرف كيساوي هاد الطرف زائد هاد الطرف. إذا بجمع واحد وجوج طرفا بطرف نحصل على أ بي أس 2 زائد أ سي أس 2. شنو غتساوي؟ هذا زائد هذا، بي اش أس 2 زائد أ اش أس 2 زائد اش سي أس 2 زائد أ اش أس 2. اشنو هي أ بي أس 2 زائد أ سي أس 2؟ أ بي أس 2 زائد أ سي أس 2 راه هاد المثلث أ بي سي قائم الزاوية في أ، يعني هذا أس 2 زائد هذا أس 2 كيساوي بي سي أس 2. غنعوض هادي بي سي أس 2 تساوي بي اش أس 2 زائد فين هي أ سي بي اش سي ماشي أ سي زائد اش سي أس 2. أ اش أس 2 زائد أ اش أس 2 هي جوج أ اش أس 2. شنو هي بي سي؟ بي سي راه هي بي اش زائد اش سي. هاد المسافة الكبيرة هي هاد المسافة زائد هاد المسافة. غنعوض بي سي بديك بي اش زائد اش سي، تعطيني بي اش زائد اش سي أس 2 تساوي بي اش أس 2 زائد اش سي أس 2 زائد جوج أ اش أس 2. هذه متطابقة هامة. شنو غتعطينا؟ بي اش أس 2 زائد جوج بي اش في اش سي، جوج بي اش في اش سي زائد اش سي أس 2 كتساوي، نشرنا هذه شنو عطاتنا؟ كتساوي هادشي بي اش أس 2 زائد اش سي أس 2 زائد جوج أ اش أس 2. عندنا اختزال، بي اش أس 2 غتمشي مع بي اش أس 2، اش سي أس 2 مع اش سي أس 2، حيت إلا رديت هادو للطرف الآخر غيوليو ناقص وغيمشيو مع هادو بلا ما نردهم عاد نختزل. إذا غتبقى عندي هنايا جوج بي اش في اش سي كتساوي جوج أ اش أس 2. غيمشي عاوتاني هاد الجوج مع هاد الجوج، حيت إلا رديتو هنايا كاين جوج، إلا رديتو للطرف الآخر غيولي قسمة وغيمشي مع هذا. شنو غتبقى عندي؟ غتبقى أ اش أس 2 كتساوي هاد الجداء بي اش في اش سي. هذا هو المطلوب في السؤال. لاحظوا قارنوا مزيان. أ اش أس 2 كتساوي اش بي في اش سي، أ اش أس 2 كتساوي اش بي راه هي نيت بي اش في اش سي. هذه علاقة رقم جوج. العلاقات المترية كاينين ثلاثة اللي غنشوفوا في هذا العام. يعني كاينه أ اش أس 2 كتساوي بي اش في اش سي، كاينه هذه اللي لقينا قبل أ بي في أ سي كتساوي أ اش في بي سي، وكاينه هاد الثالثة هادي أ بي أس 2 كتساوي بي اش في بي سي. أ بي أس 2 كتساوي بي اش في بي سي. هذا أس 2 كيساوي هذا أس 2 في كيساوي هذا عفوا في هذا بي اش في بي سي. إذا خصنا نبينو هاد أ بي أس 2 كتساوي بي اش في بي سي. شنو غنستعملو؟ غننطلقو نيت من هادي، غننطلقو من أ اش أس 2 كتساوي بي اش في اش سي. إذا غننطلقو لدينا أ اش أس 2 لقيناها، غننطلقو منها لدينا أ اش أس 2 كتساوي اش بي في اش سي. إلا لاحظتو هنايا عندنا بي اش ها هي، هنايا عندنا بي سي وهنا اش سي. شنو خاصنا؟ هاد اش سي خص نبينو فيها بي سي. كاينه شي علاقة بين اش سي و بي سي؟ نرجعو للشكل بين اش سي و بي سي. المسافة اش سي راه هي المسافة بي سي ناقص هاد المسافة بي اش. نمشي نعوضها. شنو غتعطيني؟ أ اش أس 2 تساوي اش بي، وهذه قلنا غنعوضوها بي سي ناقص بي سي ناقص بي اش ناقص بي اش. غننشر هذه غتعطيني أ اش أس 2 كتساوي اش بي في بي سي ناقص اش بي في اش بي راه هي اش بي أس 2 ولا بي اش أس 2 بحال بحال تساوي. إلا لاحظتوا هاد اش بي في بي سي هي اللي بغينا اش بي في بي سي. إذا خصنا أ بي أس 2 كيفاش غنبينوها؟ غنرد هاد ناقص اش بي للطرف الآخر
اش بي راه هي بي اش، يعني غتعطيني ا اش أس 2 كانت ناقص غتولي زائد اش بي أس 2 غتساوي اش بي ولا بي اش في بي سي. شنو هي ا اش أس 2 زائد اش بي أس 2؟ نرجعو للشكل ا اش أس 2 اش بي أس 2، هذا أس 2 زائد هذا أس 2 المثلث قائم الزاوية، يعني غيعطينا ا بي أس 2 حسب مبرهنات فيثاغورس، يعني هذه غتعطيني ا بي أس 2 كتساوي اش بي اللي هي بي اش في بي سي. هذه العلاقة رقم 3. هذو هما العلاقات المترية اللي عندنا. إذا ا بي أس 2 كتساوي بي اش في بي سي، بي اش في بي سي. هادشي اللي كاين في هذا التمرين. أعانكم الله. موعدنا تمارين أخرى إن شاء الله وبحوله. أعانكم الله.